أهلا وسهلا بالجميع. لنشاهد مع بعض هذين التسجيلين القصيرين ولنا عودة. لقد أصبح الوعي بأدوار الثقافات الأصلية في سياق التحرر والتحديث من أهم مكتسبات المرحلة التي نمر بها، إذ من شأنها أن تساهم بإعادة الوعي الوطني إلى مرجعياته الخصوصية المنفتحة في تخليصه من تأثير الهوية الدينية القاتلة وتجديد صلاته بثقافته العريقة التي تجتمع فيها روافد العبقرية الإفريقية والمتوسطية واليهودية، وهي العراقة المتجذرة في الحضارات القديمة. Le miracle gréco-romain a fait la grandeur de l'Europe. L'Afrique du Nord en fait partie. Et quand je dis Maghreb arabe, je ferme les portes. L'histoire du Maghreb commence en 632. Elle n'a rien eu, elle ne connaît rien de ce qui s'est passé avant. Donc j'efface quelque chose. Je parle culture, je ne parle pas politique. Je parle langue, car les langues sont la dignité de l'homme et la richesse de l'homme. Il n'y a pas d'homme sans langue qui l'enrichit. Je m'enrichis du latin, je m'enrichis du grec, je m'enrichis de l'arabe, je m'enrichis du berbère qui est la langue vernaculaire de toute la population de ce vaste espace depuis بنغازي jusqu'au Maroc, comme je l'ai dit. ما قاله هنا أركون وعصيد هي الحقيقة التي يتجاهلها وينكرها للأسف الكثيرون. فنحن كمغاربة يجب أن نفتخر بجذورنا التاريخية العميقة في أرض وثقافة البحر الأبيض المتوسط، وهو العمق والتواجد الذي يمتد للحقب الرومانية والإغريقية، بل ويتجاوزها لمماليك الأمازيغ المور بعدة قرون. وأعتقد أننا اليوم في أمس الحاجة لإظهار هذا العمق والامتداد التاريخي للمغرب، هذا الموروث الثقافي واللغوي والفولكلوري وأيضا الديني. ففقط حينما نعترف بالتنوع التاريخي والثقافي لأرض المغرب سنستطيع حينها فعليا التأسيس لثقافة وسلوك احترام الاختلاف. بل حينما ندرك غنى التاريخ المغربي حينها لن نقبل فقط بالاختلاف، بل سنكون فخورين به. فكون فئة من المغاربة لا تؤمن بالله لا يعني أنها لم تعد تنتمي للمغرب أو أن ولاءها أصبح لدولة أو جهة أخرى. فولائي شخصيا كغير مسلم للمغرب لا يحدده الإيمان أو الإسلام، لكن تحدده قيمة المواطنة التي ينص عليها الدستور المغربي. كما أن ولائي وانتمائي للمغرب كمواطن غير مسلم يحدده أيضا العمق والتنوع الثقافي والديني لتاريخ أرض المغرب. بل إن انتمائي للمغرب تحدده أشياء كثيرة كاللغة، يحدده الفولكلور، الرقصات الشعبية، يحدده أيضا حزني لإخفاقات المغرب، فرحي لأفراحه، تحدده النكتة الشعبية، تقشاب، الفرحة بالأعياد الدينية التي أعتبرها تجسيد جميل للفولكلور وذكريات الطفولة. لكن قد يقول لي البعض أن شرط أن تكون مغربيا هو أن تكون مسلما ثم تبايع الملك بصفته أميرا للمؤمنين. لهؤلاء أقول أنه حينما اختار المغرب أن يكون دولة حديثة فأصبح تعاقد المغاربة مع ملكهم بالدرجة الأولى تعاقدا مدنيا يحدده دستور المملكة المغربية. فالعصور التي كان يجب فيها على الشعب أن ينتمي لدين الحاكم كي يؤكد أو يثبت
ولاءه للوطن انتهت وأصبحت من الماضي، لأنها كانت تنتمي لعالم تصوره وفهمه السياسي لم يكن يعرف مفهوم المواطنة. يعني مفهوم المواطنة والمواطن لم يكن موجودا آنذاك، أي أنها كانت مجتمعات تنتمي لعصور ما قبل الحداثة وما قبل الثورة الفرنسية، أي تلك العصور التي كانت معروفة بالاستبداد السياسي والفاشية الدينية، فاشية الدولة الدينية بالأساس. أما نحن فنريد اليوم أن نعيش بمجتمعات الحرية والتعددية. وحينما أقول التعددية فإنني أقصد بها عدم احتكار الحقيقة، سواء كانت تلك الحقائق الدينية أو غير الدينية، وأيضا عدم احتكار مهمة البحث عن الحقيقة من طرف الدولة ببساطة، أو من طرف أي جهة كيفما كانت. لأن روح التعددية تعني أن البحث عن الحقيقة والسعادة هي مسألة تهم الفرد بالدرجة الأولى، والدولة لا تملك أي حقيقة دينية، فحقيقتها الوحيدة والشرعية هي الدستور والعمل على احترامه وفق شروط طبعا التعاقد الاجتماعي الحديث، والتعاقد الذي يضمن للفرد الحرية والكرامة. والذين يقولون اليوم بأن المغرب بلد إسلامي أحب من أحب وكره من كره، هم في الأصل قوى غير وطنية ترفض المغرب لأنها ترفض ثقافته وتاريخه لصالح الهوية الدينية. هذه القوى نجد للأسف أن ولاءها للمشرق أكثر من ولائها للمغرب، وهي تذكرنا بالقوى التي كانت موجودة خلال القرون الوسطى وعصر الأنوار، والتي كانت تستنجد بروما المسيحية ضد إرث اليونان وروما القديمة. فالغرب لم يعانق الحداثة إلا حينما تصالح مع الجذور الثقافية، بحيث أدركوا أنهم أبناء أثينا وروما القديمة وليسوا أبناء الفاتيكان والمسيحية. ونحن بالمغرب وشمال إفريقيا أقرب ثقافيا وتاريخيا وجغرافيا للإرث اليوناني والروماني من قربنا لمكة والمدينة. فلماذا الإصرار دائما على طمس هذه الحقيقة لمصلحة سردية دينية حديثة؟ إذ كيف يقبل العقل السليم أن نحصر هوية الانتماء للحضارة المغربية في مجرد الانتماء للدين؟ وسأقولها بصراحة، الإسلام هو الذي ينتمي للمغرب كمكون من مجموعة من المكونات الحضارية والثقافية، وليس المغرب هو الذي ينتمي للإسلام. كما أن المغرب اليوم يريد أن يكون دولة حديثة تتحدث لغة المؤسسات والدستور، وبالتالي فسؤال الإيمان من عدمه لا يمكن أن يكون شرطا لشرعية الانتماء للوطن. أما موضوع البيعة وحفل الولاء فلما لا نعتبرها طقس فولكلوري له رمزية تاريخية عند غير المؤمنين من المغاربة ورمزية دينية عند المؤمن؟ فالملك نفسه قال بأنه أمير لكل المؤمنين، أي أنه أمير لكل المسيحيين واليهود وبقية الأقليات الدينية واللا دينية. فالملحد لا يؤمن بالله، لكنه يؤمن بقيم ومبادئ فلسفة التقدم والإنسان، ويؤمن أيضا بدستور البلاد وبمؤسساته، ويأمل كغيره في مغرب آمن مزدهر يحترم جميع مكوناته الثقافية والدينية. نعرف أيضا من خلال تجارب بلدان أخرى أن ملكة بريطانيا مثلا هي في نفس الوقت ممثلة ورئيسة الكنيسة،
كما أن ملكة الدنمارك تقف على رأس كنيسة دنماركية. لكن هذه الكنائس ملزمة دستوريا باحترام الحرية الدينية لكل المواطنين دون بطبيعة الحال أي تمييز. ولهذا نجد مسلمين وملحدين يعيشون بهذه الدول وطبعا أديان أخرى ويمارسون حرياتهم الدينية في إطار القانون. لذلك نحن بحاجة لتنصيص دستوري صريح يحدد صلاحيات الملك الدينية وفق فلسفة وقواعد الدولة الحديثة، بمعنى أن مهمة الملك الدستورية بصفته أميرا وملكا لكل من يحمل الجنسية المغربية هي الحرص على احترام الحريات الدينية وأيضا اللا دينية لكل المغاربة، وأيضا له السهر على بقية الأمور الدينية الأخرى التي لا تمس بحريات وعقائد المواطنين. طبعا كانت هذه فقط محاولة للرد على هؤلاء الذين يشككون أو ينفون حق المواطنة على المغاربة الغير مسلمين. ورغم الإيجاز في الطرح فأتمنى أن تكون الرسالة قد وصلت. فشكرا جزيلا لكم على المتابعة والتفاعل ونشوفكم بخير في القريب.